اجيت لهون؟ هاي البنت جنت على الآخر، بس أنا ما بيهمني. يا ربي دخيلك ساعدني. ما بعرف هلأ شو أعمل. شو صاير لك نجاح؟ شو جابك لهون؟ جيتي لهون لتضلي ساكتة يعني؟ يلا قولي شي. أنا اجيت لقلك إني آسفة. عن جد؟ قولي لشوف. آسفة فيهان. قلتي شي؟ أنا ما سمعتك. قلت أنا آسفة فيهان. اطلعي بعيوني وانتي عم تقوليها. فيهان، أنا قلت إني آسفة. لسه زعلان مني؟ عم تقولي إنك آسفة، ليش إجيتي؟ ولحالك؟ قلتي لأهلك إنك هون شي؟ شو؟ أنتي جنيتي شي؟ ليش ما عم تشغلي عقلك؟ لازم تكوني بغير مكان وأنتي هون وما حدا بيعرف والوقت متأخر.